مازلتي تشري هذا الياغورت ومازلتي ما خدمتيش، مازال ما جربتيش. اليوم بالذات غادي تجيبي لي هادو زوج، الشكاره تاع الحليب وال quantité تاع الياغورت، وراح تصنعي الياغورت quantité كبيرة. كيما كنتو تشوفوا عندي الكسرونه وعندي ال boîte اللي غادي نخدم فيها. تقسمي الشكاره تاع الحليب نص في الكسرونه ونص في الباسينه. في الكسرونه هنايا غادي ديري 5 مغارف كبار تاع السكر حتى 6، اللي يبغي حلو يدير 6 7 تاع الحليب. نحركوهم مليح ونخلو السكر تاعنا شغل يذوب، نديروه فوق النار. نجو في الباسينه نديرو quantité تاع الياغورت تاع fort parce que هو المليح، parce que علاه مليح فيه نسبة الخمائر كبيرة، على ندير عليها fort هو المليح. ونديرو عط تاع الفراولة، وديروا اي عطاكم باغينه. هنايا بعد ما حركنا السكر كي يلحق الحليب لدرجة الغليان نطفو عليه ونصفوه ونخلطوه مع هذا الحليب الاول اللي درنا فيه ياغورت تاع fort، ودرنا فيه تاني العط تاع الفراوله. ديري فراوله ولا ديري اي عطر عندك. هنايا نخلطوهم غاية كيما كنتو تشوفوا باه المقادير تاعنا كاع ينسجموا، ونغطوهم وديروهم في بلاصة دافيه ما تحركوهمش 24 ساعة. ومن بعد كينا من مورا 24 ساعة شوفوا ترفديه بالمغرف جا ثقيل حتى parce que ياغورت تاع fort تانيك عندها قلت لكم نسبه كبيرة في الخمائر عليها يعاوننا. شوفوا تبغوه تاكلوا كيما هاك، تبغوه تخلطوه باه يوليكم كيما الياغورت. شوفوا خير اللي تضلي تشري بديك القرعة واحد يشرب وزوج يشوفوا، هادي تشربي وتشربي ويبقى لك والله لا فيها البركة، تشربي وتشربي معاك. جاو واحد الكوت امنيش راسك كانوا عندي ضياف وكلاو منه والله العظيم نخلعو بلي هذا راني صنعته، والله ما امنو دارنا vrai عجبهم، امنوش لي صاركم كي داروا عليه. شاهو واحد الياغورت خير تاع برا، au moins تصنعوا لولادكم حاجة صحية وياكلوها في الدار ويشربوا منها ويستبنوها. هنا ما كانش عندي قرعه فاش نعمر، غسلت هذه قرعه عادية عادي normal، رانا حنا في حنا، وعمرتها ودخلتها في الفريجيدان تبرد، واستمتعوا لي بديك البنه. نقبلكم دوك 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 نوضوا ديروها وتردوا لي بالخبر، غادي ما تشبعوش منه. هذا الكاس تاعي انا عمرته وما شبعتش منه، جا vrai شباب. جربوه وردوا لي بالخبر، ما تنسونيش ب j'aime commentaire. نوضي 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 نوضي، شكي تقريبا ديري نوضي. شوفوا لي، شوفوا شحال جا ثقيل وجا خاطر وجا بدين ما ينشبعش. غادي ديروه لولادكم، غادي تولوا تستغنوا على لي ياغورت تاع برا. bye bye.